السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكائن العلماني دايما بيكلمك على ان الغرب هو ارض العلم والعلماء، الغرب هو الجنة اللي بيعيش في نعيمها اي عالم. تعالوا نشوف رأي واحدة من اهم علماء الغرب في موضوع من اهم الموضوعات المثارة حاليا في العالم. يا ترى هي قالت عنه ايه؟ ده اللي احنا هنعرفه ان شاء الله. تابعوا الفيديو لان الفيديو فيه كلام دقيق جدا ومهم جدا. كريستيان فولهارد عالمة ألمانية في مجال علم الأحياء، وفازت سنة 1995 بجائزة نوبل في الطب لاشتراكها في أبحاث تتعلق بالتحكم الجيني في تطور الجنين. يوم 22 أغسطس الماضي نشرت مجلة إيما الألمانية حوار معاها ورد فيه الآتي. الصحفية بتقول: بروفيسور فولهارد، ما ردك على ما قاله مفوض الحكومة الألمانية لشؤون المثليين ستيفن ليمان إن الاعتقاد بأن هناك نوعين فقط ذكر وأنثى هو اعتقاد غير علمي وأن هناك أنواع متعددة؟ كريستيان ردت عليها وقالت: غير علمي، ربما يكون السيد ليمان قد فاتته محاضرة أساسيات البيولوجي. فالصحفية بتقول: دعينا نتحدث أكثر عن الموضوع. كريستيان ردت عليها وقالت: حسنا عزيزتي، كل الثدييات لها نوعين فقط، والإنسان من الثدييات. يوجد نوع ينتج البويضات ويكون لديه زوجين من الكروموسومات X، وهذا النوع يسمى أنثى. وهناك النوع الآخر الذي ينتج الحيوانات المنوية ويكون لديه كروموسوم X وكروموسوم Y، وهذا يسمى ذكر. وعندما تندمج بويضة مع حيوان منوي يولد كائن جديد. بدون الدخول في تفاصيل علمية معقدة، الكروموسومات دي حاجة موجودة داخل نواة الخلية البشرية، عددها 46 كروموسوم، وهي اللي بتحدد الصفات الوراثية للإنسان ونوعه إذا كان ذكر أو أنثى. نصهم بيكون من الأب ونصهم بيكون من الأم. الكروموسومات المسؤولة عن النوع اسمها X و Y. لو كروموسوم X من الأم اتحد مع كروموسوم X من الأب بيكون الجنين أنثى، ولو كروموسوم X من الأم اتحد بكروموسوم Y من الأب بيبقى الجنين ذكر. ومفيش غيرهم، يعني مفيش كروموسوم تاني اسمه كروموسوم الهبل بيطلع القرف اللي موجود في الغرب ده، لا ده مش موجود. تعالوا نكمل الحوار. الصحفية بتقول: إن الأمثلة من عالم الحيوان كثيرا ما تستخدم لمحاولة إثبات وجود أنواع متعددة، اللي هو النوع الثالث يعني. ماذا عن القواقع على سبيل المثال؟ فكريستيان ردت عليها: توجد كائنات ثنائية الجنس يكون لديها بويضات وحيوانات منوية أيضا، وبذلك يمكنها تخصيب البويضات بنفسها، تخصيب ذاتي يعني. ورغم ذلك فهي غالبا ما تتزاوج مع قواقع أخرى، لأنها عندما تتكاثر ذاتيا فإن النسل يكون متماثل تماما، لكن عندما يتشارك كائنان صفاتهما الوراثية تكون هناك فرصة أكبر للتنوع ويكون النسل أكثر قدرة على الحياة. ولهذا السبب ساد هذا المبدأ في الطبيعة، إن وجود كائنات ثنائية الجنس في الطبيعة لا يغير حقيقة أن هناك نوعين من الخلايا الأساسية، البويضة والحيوان المنوي، وبالتالي هناك نوعين. يعني بتقول إن حتى برغم وجود كائنات تمتلك صفات الذكورة والأنوثة في الطبيعة زي القواقع اللي الصحفية سألتها عليها، لكنها برضو في الغالب بتتزاوج مع قواقع مختلفة عنها، قواقع تانية مش بتتزاوج ذاتيا. وفي النهاية برضو هي كائنات بتحمل صفات النوعين ذكر وأنثى، لكنها مش نوع جديد أو جنس جديد. الصحفية قالت: لكن عام 2017 قررت المحكمة الدستورية الفيدرالية إضافة نوع ثالث بالإضافة إلى ذكر وأنثى، وهو متنوع من أجل ثنائي الجنس. فكريستيان ردت عليها: الثنائية الجنسية تحدث بسبب انحرافات نادرة جدا في مجموعة الكروموسومات على سبيل المثال، لكن الأشخاص ثنائي الجنس لديهم كذلك خصائص النوعين، فهم ليسوا نوعا آخر. يعني بتقول إن وجود بعض البشر بيمتلكوا الأعضاء التناسلية الذكورية والأنوثية ده بيحصل نتيجة انحرافات أو خلل نادر جدا في الكروموسومات، وبسبب الخلل ده أصبح بيمتلكوا خصائص النوعين ذكر وأنثى، وبالتالي برضو لا يمكن اعتبارهم نوع ثالث، وده عكس
الحكم بتاع المحكمة الدستورية الألمانية اللي اعتبرتهم نوع ثالث. الصحفية قالت لكن هناك مجال واسع داخل الجنس البيولوجي، فكريستيان ردت عليها بشكل طبيعي: يوجد رجال مؤنثون جدا ونساء مذكرات جدا، وهذا لا يرجع فقط للعوامل الثقافية ولكن يرجع أيضا لنسب الهرمونات بالإضافة إلى عوامل أخرى. هناك مجال هائل، وهذا هو الجزء المثير. يعني بتقول إن الذكورة والأنوثة درجات، وده أمر بتحدده نسب الهرمونات في الجسم بالإضافة للعوامل الثقافية والاجتماعية زي طريقة التربية يعني مثلا، وعوامل تانية طبعا. لكن برضو ده كله في إطار وجود نوعين ذكر وأنثى، لأن أكثر الذكور أنوثة يعني فيهم نسبة أنوثة هم برضو ذكور من الناحية البيولوجية، وأكثر الإناث ذكورة هم برضو إناث من الناحية البيولوجية. فبتقول الصحفية بعد كده: لكن الصياغة السياسية الحالية لا تقول أن هناك رجل يشعر أنه امرأة وأنه يجب على المجتمع والمشرعين أن يمنحوه الفرصة ليعيش بحسب النوع الذي يرغب فيه، لكنها تقول أن هذا الشخص ليس رجلا على الإطلاق ولكنه في الحقيقة امرأة. الصحفية بتقول ان الخطاب الشائع دلوقتي اتغير، ما بقاش بيقول ان في راجل حاسس ان هو واحدة ست وانه واجب علينا اننا نسمح له يعيش كواحدة ست، لا، ده الخطاب الشائع بقى بيقول ان الراجل ده اصلا هو واحدة ست. كريستيان علقت عليها وقالت: هذا الكلام هراء واوهام فارغة. يعني الخطاب اللي بيعتبر الراجل اللي عايز يبقى ست ان هو اصلا ست ده هراء وكلام فارغ. وبعد كده بتقول: يوجد اشخاص يرغبون في تغيير جنسهم لكنهم لا يستطيعون فعل ذلك، فانت ستظل في النهاية اما اكس واي او اكس اكس. الخلاصة هي ما اذا كان لكروموسوم واي تأثيرا على تطور الجنين خلال الحمل وفي مرحلة المراهقة بالطبع، ولهذا السبب فإن الأولاد يكون لهم خصائص مختلفة عن البنات، وهذا أمر لا يمكن تغييره، فالبشر يحتفظون بجنسهم مدى الحياة. يعني مفيش أصلا حد يقدر يغير جنسه، لأن الكروموسومات اللي بتحدد الجنس والموجودة داخل نواة الخلية البشرية ثابتة ومش ممكن تتغير. فبتقول: وبالطبع يمكن استخدام هرمونات مثل هرمون الذكورة لجعل فتاة تحصل على صوت خشن وتنمو لها لحية، لكن عن طريق الهرمونات لن تنمو لها أعضاء ذكورة ولن تنتج حيوانات منوية، والذكور الطبيعيين لا ينتجون بويضات حتى مع استخدام هرمونات الأنوثة لهؤلاء الرجال يعني. ولا يمكن لهم، الرجال دول اللي بياخدوا هرمونات الأنوثة لا يمكن لهم الحمل والولادة. المشكلة تنشأ عندما تحدث تدخلات لا رجعة فيها عن طريق العمليات الجراحية، لكن استخدام الهرمونات أيضا يضيف شيئا إلى جسد غير معد لاستقباله. الهرمونات تؤدي إلى مشكلات كبيرة للجسم سواء صحية أو نفسية. أعتقد أنه تحدي كبير أن يتم أخذها باستمرار، فالجسم لا يستطيع التعامل مع الهرمونات بشكل جيد على المدى الطويل، وكل هرمون له آثار جانبية. إن تعاطي الهرمونات هو أمر خطير بطبيعته. يعني الهرمونات اللي بياخدوها عشان عمليات التحول الجنسي دي خطيرة جدا، لأنهم بيحقنوا الجسم بهرمونات ذكورة في جسم كل خلية فيه هي خلية أنثوية غير مهيئة لاستقبال النوع ده من الهرمونات وبالكميات دي وبشكل متواصل، غير مهيئ لده. والعكس طبعا صحيح في حالة إعطاء هرمونات الأنوثة للذكور. الصحفية بتقول: في المستقبل سيستطيعون من هم فوق 14 عام تحديد النوع الخاص بهم بأنفسهم. الصحفية هنا بتتكلم عن قانون جديد بيتم إعداده في ألمانيا هيسمح لأي واحد فوق ال 14 سنة إن هو يحدد نوعه بنفسه بدون حتى مراجعة طبية أو نفسية. يعني بنت عندها 15 سنة تصحى الصبح تقول أنا عايزة أبقى ولد وتروح تعمل عملية تحول جنسي عادي جدا، أو العكس. كريستيان ردت عليها وقالت: هذا جنون. العديد من الفتيات في سن 14 يكن غير سعيدات في مرحلة المراهقة، أنا أعرف ذلك، فقد كنت غير سعيدة عندما كان عمري 14 عام وكنت أفضل أن أكون صبيا،
لم يكن يسمح لي وقتها أن أرتدي بنطالا أو أقص شعري. لقد كرهت نفسي وقلت ليتني كنت رجلا. إن كنت تريدين القيام بعمل يتحكم فيه الرجال فسيكون الحال أفضل بالطبع إذا كنت رجلا مثلهم، لكن عليك أن تثبتي نفسك كامرأة. هذا هو ما يجب أن ننصح به الفتيات، وهذا هو الدعم الذي يجب أن يحصلن عليه. الصحفية بتقول لها: هل تعتقدين أنه من الصواب أن يسمح القانون للأشخاص بالخضوع لما يسمى عمليات تغيير الجنس؟ كريستيان ردت عليها وقالت: القانون لا يمكنه السماح بتغيير الجنس على الإطلاق. تقصد أن مفيش قانون أصلا يقدر يعمل كده، لأن جنس الإنسان أصلا لا يمكن تغييره. هو فقط يقول من الآن فصاعدا، اللي هو القانون، يمكن لهذا الرجل أن يعرف نفسه كامرأة، والعكس صحيح. لكن الأسس البيولوجية لا يمكن تغييرها مطلقا. وإذا ادعى رجل الآن أنه امرأة وذهب إلى أحد الأندية الرياضية ليمارس الرياضة مع النساء فهذه مشكلة، لأنه بسبب الهرمونات اللي عنده اللي هي هرمونات الذكورة، فإن هذا الشخص أقوى وأسرع من باقي النساء. الأمر أشبه باستخدام المنشطات، وإذا كان لا يمكنك حتى قول ذلك فهو أمر لا يصدق. مشاركة الذكور المتحولين جنسيا في منافسات السيدات الرياضية في الغرب خلق أزمات كبيرة جدا، لدرجة أن أصبح شيء بيهدد وجود المنافسات دي أساسا. ليه؟ مفيش تكافؤ. ده جسمه مختلف عن جسمهم. ازاي راجل يخش في مسابقة ستات؟ طبيعي جدا ان هو يكسحهم، يعني جسمه كده. زي حالة المتحولة الامريكية ليا توماس اللي بتنافس في مسابقات السباحة الجامعية الخاصة بالفتيات في امريكا، بتفوز بكل السباقات باكتساح، رغم ان عمرها ما فازت بسباق واحد قبل عملية التحول اللي عملته وقت ما كانت بتنافس الرجال. الصحفية بتقول: اصدرت المحكمة الدستورية الاتحادية عدة احكام بشأن تغيير الجنس وثنائية الجنس تتناول مفهوم النوع الاجتماعي. ينص الحكم الصادر في عام 2017 على ما يلي: في العلوم الطبية والنفسية هناك اتفاق واسع على أنه لا يمكن تحديد الجنس أو حتى إنتاجه على أساس الخصائص الجينية التشريحية الكروموسومية فقط، ولكن يتم تحديده أيضا من خلال العوامل الاجتماعية والنفسية. فما رأي عالمة الأحياء والفائزة بجائزة نوبل في هذا الكلام؟ كريستيان ردت قالت: هذا كلام فارغ، فما تشعر به يمكن أن يتغير بتغيير الظروف النفسية والاجتماعية، لكن الجنس البيولوجي لا يتغير. ومكان ممارسة العلم بحق هذا أيضا أمر لا جدال فيه. تقصد أن العلم يعني مش مكانه المحكمة، ده مكانه عند العلماء. فالصحفية بتقول: لكن هذه الصياغة تأتي من الجمعية الطبية الألمانية. كريستيان ردت عليها وقالت: من الواضح أنك أنت أيضا مشوشة. في النقاش بين الجنس والنوع الاجتماعي بالطبع يوجد مجال في الحديث عن النوع أو الجنس الاجتماعي، لكن الجنس البيولوجي هو ذكر وأنثى فقط، انتهى الأمر. لكن بالطبع يمكن لفتاة أن تتمنى أن يتم منادتها باسم ولد. فالصحفية بتقول: عندما أرادت طالبة الدكتوراه في علم الأحياء ماري لويز إلقاء محاضرة حول المساواة بين الجنسيين في جامعة هومبولت في ليلة العلوم، كانت هناك احتجاجات ألغت الجامعة المحاضرة. ماري لويز دي باحثة دكتوراه ألمانية، كان مقرر إنها تعمل محاضرة عن موضوع المساواة بين الجنسين تحت عنوان لماذا يوجد جنسين فقط في علم الأحياء، لكن الشواذ والمتحولين جنسيا اعترضوا وعملوا احتجاجات لمنع المحاضرة بحجة أن الادعاء بوجود جنسين فقط في علم الأحياء هو ادعاء غير علمي وغير إنساني ومعادي للشواذ والمتحولين جنسيا. فالجامعة قررت إلغاء المحاضرة لدواعٍ أمنية. كريستيان ردت عليها وقالت: هل يرغبون الآن في إلغاء محاضرات علم الأحياء أيضا؟ ألم نعد نرغب في معرفة من نحن وكيف يتم تحديد النوع؟ ألا ينبغي على أحد أن يدرس هذا بعد الآن؟ لأنه أمر غير مرغوب فيه. كريستيان بتستنكر اللي حصل وبتستنكر إلغاء المحاضرة، فبتقول: أنا أذكر رغم ذلك أنه كان هناك حملات كراهية في فترة الثمانينيات ضد الباحث الذي اكتشف الجين المحدد للجنس في كروموسوم واي. تم اتهامه على ما يبدو أنه قد فعل شيئا شنيعا للبشرية، ببساطة لأنه اكتشف الجين الذي يحفز إنتاج هرمون الذكورة. كل هذا جنون تام. لقد أصبت بالرعب، لكن يمكنك رؤية أن الناس لا تعرف شيئا عن علم الأحياء، إن نقص التعليم في هذه المنطقة رهيب. كلامها ده يدل على أن الشواذ والمتحولين جنسيا
كانوا بيطالبوا في الأول بالاعتراف بيهم، ولما الدول الغربية اعترفت بيهم بدأوا يمارسوا البلطجة لفرض أفكارهم، لدرجة إنهم دلوقتي عايزين هم اللي يحددوا إيه هو العلمي وإيه هو غير العلمي، وإيه الإنساني وإيه اللي مش إنساني. وده حال كل باطل في كل زمان ومكان. باختصار زي ما بيقول المثل الشعب المصري، سكتنا له دخل بحماره. الصحفية بتقول: هل واجهتي شخصيا هذا النوع من العداء تجاه الحقائق والعلم؟ فكريستيان ردت عليها: إذا كنت تقومين بأبحاث عن الأجنة فأنت شخص شرير بطبيعة الحال، لأن الجميع يفترض أنك لا تخططين لشيء إلا التلاعب بالأجنة. كل ما فعلته هو أني فتحت فمي وقلت أنني كنت أقوم بأبحاث على الأجنة حتى لو كانت أجنة ذباب، فتمت مهاجمتي. لسوء الحظ فإن العداء للعلم في ألمانيا واضح بشكل خاص. ماما ألمانيا عندها عداء مع العلم يا جماعة. ده مين اللي بيقول؟ ده عالمة أحياء واخدة جايزة نوبل. فبتقول: ربما يكون قد تحسن الأمر قليلا بسبب كورونا، حيث رأى الكثير من الناس أنه ينبغي الاستماع إلى العلم وأنه قد يكون من غير الملائم الادعاء بعدم وجود الفيروس على الإطلاق فقط لأنك لا تريده. الصحفية بتقول: نحن الآن في مرحلة جديدة. الآن لم يعد السؤال ما هو نوع العلم المسموح لنا القيام به، لكن التفكير الخرافي والسحري قد طغى على المعرفة العلمية. في ألمانيا التفكير الخرافي طغى على المعرفة العلمية. ده مين اللي بيقول؟ ده هم اللي بيقولوا. لكن طبعا قطيع العلمانيين المنبطحين للغرب ليهم رأي مختلف. تعالوا نكمل كريستيان قالت ايه. فبتقول: ليس من المقبول اساسا منع محاضرة لانك تعتقد انه قد يكون هناك خطأ فيها، لكن في حالة ماري لويز ارادت طالبة الدكتوراه اللي هي ماري لويز يعني ان تشرح شيئا موجودا في جميع المراحل العلمية، شيء متفق عليه في العلم، شيء ثابت علميا، ومع ذلك اتمنعت. وبعد كده بتقول: هذا المزيج من الحساسية والغطرسة الأخلاقية المقترن بالجهل هو ببساطة قاتل. هنا بتتكلم عن محاضرة ماري لويز اللي تم إلغائها، وبتقول إن لو كانت المحاضرة فيها خطأ علمي من وجهة نظرك برضو مش مقبول إنك تمنعها، دي واحدة باحثة وبتتكلم بالعلم. فما بالك بقى ان المحاضرة اصلا كانت بتتكلم عن حاجات في اساسيات علم الاحياء وموجودة في كل المراجع العلمية، وبتقول ان الغطرسة لما تقترن بالجهل بتكون شيء قاتل. تقصد طبعا المتحولين جنسيا عشان منعوا المحاضرة. الصحفية بتقول ان انكار الحقائق العلمية قد ازداد تطرفا بشكل مدهش، فقد قال احد المدافعين عن حقوق المتحولين جنسيا مؤخرا ان تشويه الاعضاء الجنسية الانثوية يجب الا يطلق عليه هذه التسمية بعد الآن، والسبب أن هذه الأعضاء ليست في حد ذاتها أعضاء خاصة بجسد الأنثى. ناشطي حقوق المتحولين جنسيا في ألمانيا اعترضوا على مصطلح تشويه الأعضاء الجنسية الأنثوية، وده مصطلح يقصدوا به غالبا الختان. طب ليه معترض يا أيها المتحول منك له؟ قالوا عشان كلمة الأنثوية دي لازم نحذفها، لأن الأعضاء دي مش خاصة بالإناث فقط، لأن في ناس عندهم الأعضاء دي وبيقولوا إنهم رجالة. فكريستيان ردت عليها وقالت: بالطبع هي أعضاء خاصة بجسد الأنثى. هل يجب علينا أن نأخذ كلام هؤلاء الناس بجدية؟ الصحفية قالت: يبدو ذلك. كريستيان ردت عليها: من الواضح تماما أنه لا ينبغي التمييز ضد المتحولين جنسيا عندما يعامل الناس معاملة سيئة، فهذا سيء، لكن لا يمكن أن يفرضوا أفكارهم على الجميع وكأنها حقائق. العلمانيين بيدعوا أنهم بيقدسوا العلم وبيصدقوا العلماء، وبيزعموا أن التحول الجنسي والمثلية أو شذوذ الجنس ده خلاص بقى من المسلمات في الغرب، وأنها مبنية على الحقائق العلمية يعني اللي مفيش فيها فصال. جبنا لهم واحدة حاصلة على جائزة نوبل في الطب ومتخصصة في الجينات وعلم الأجنة. كلامها زي ما شفنا بيوضح أن الغرب مش جنة العلم والعلماء زي ما بيحاول العلمانيين يصوروا لنا، لكن العلم هناك بيخضع للأفكار والأيديولوجيات وجماعات الضغط المختلفة، سواء جماعات دينية أو سياسية أو نسوية أو حقوق شواذ ومتحولين جنسيا أو غيرهم. الغرب بيهتم بالعلم بس اللي بيخدم أفكاره ومصالحه، ولو العلم قال حاجة ضد أفكاره أو مصالحه يبقى وقتها طز في العلم، والعلم نفسه ده هيتحارب وهيتعرض للتضييق والضغط عليه عشان يسكت وما يطلعلوش صوت، وأفكار الغرب ومصالح الغرب تحل محله
وتبقى هي اللي بتتصدر لنا على أساس إن هو ده العلم. أنا خلصت تعليقي، أتمنى نشر الحلقة على السوشيال ميديا، ولا تنسوني وأهلي من الدعاء. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.